ضبطها. قال please. No, no, friendly. خرب عشيرتك. Who are you? السلام عليكم، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ وياكم علي من قناة أمير بابل بيل of Babylon. اليوم راح نلعب Resident Evil 8 على ال PlayStation 5. خلوكم وياي، لعبة جديدة. خلينا نروح، بسم الله. عادي، سهل، صعب. مستوى الصعوبة العادي. سنضربك بكل ما نملك من قوة. هلو، سنتساهل معك. لا يعني لا، نلعب عادي. بسم الله. Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father, who was hard at work. Okay. But the forest greeted them with a dark, cold silence. The bushes empty. سيعطينا شوية انطباع عن Yet القصة، determined to find فكرة the عن القصة berries, نفسها. the rascal broke free from خلونا mother's نسمعها grasp وياكم. and vanished into the trees. Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine and under branch, and into the forest deep. Feeling strange eyes upon her, the girl recalled mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry. Then the Pat حلو Lord الترسيم، حلو. appeared. He greeted her warmly and bit his own wing. أنا دا Come, child, أشوف الفيديو quench your دا ألعبه thirst, he said. HDR So she 4K على drank ال PlayStation the 5 thick, dark بس blood مع الأسف ما راح and أقدر smiled أنزل with لكم joy. إياه يعني Passing through the graveyard, 4K لأنه menacing شوية storm ال file clouds size راح يكون loomed, كلش هواية، and the air راح يكون turned كلش مزعج بال edit. bitingly بس إن شاء الله cold. بالمستقبل راح The أسوي، girl لأنه ما عندي was capture shivering in her card حاليا. دا أسوي clothes. capturing، Then دا أسوي a dark recording weaver للفيديو appeared, مباشرة and with من a ال Play click Station. of his fingers crafted mist into a beautiful dress. Come, child, warm yourself, he coaxed. So she clothed herself and smiled with joy. حلو الترسيم، حلو. زين. Across waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. أقدر أتخطى إذا أدوس options، أقدر أتخطى، بس خلينا نشوف شنو Then الموضوع. the fish king appeared and offered one of his many fins. Come, child, eat your fill. So the girl ate and smiled with joy once more. Continuing on, شلون ال setup she soon حالي؟ هذا entered ال setup مال the ال Play forest's Station. dark heart. ماكو ورايا Then an من ورايا iron steed قاعد على appeared, قنفه وهالتلفزيون bearing a قدامي، الحاسبة صار على اليمين هسه. golden gear. The creature said nothing as the girl approached and snatched what she thought was another gift. The horse grew angry and summoned the other شنو هاي؟ monsters. كلها وحوش عليها خطية. Terror filled the girl's heart as the wild wind rose around the beasts. Suddenly, a witch appeared, dark yet regal. هاي مدام تريسكو، مدام شو اسمها، ديمتريسكو. Gifts we gave, but more you took, she snarled. هاي روز، هاي مرت ايثن وهاي روز. هاي احكي لك شوية قصة على الجزء السابع، شلون يعني آلة القصة لهذا الجزء. الفكرة من القصة هاي انه روز اختطفوها وودوها لهاي القرية. هذا ايثن يحكي ويا زوجته. Woman at the store said it was traditional. A local اختطافها صدق، tale. خليت فيديو كامل عليه، راح انزل لكم فيديو بال information هاي هنا تقدرون تشوفوه. كريس ريدفيلد اللي هو البطل مال Resident Evil اختطفها، ونشوف ليش، نفتهم بهاي القصة. There's nothing wrong with my memory. خلي كيف جاب ايش قال لك هو؟ Just being paranoid. It's not. Never mind. I'm sorry. حلو ولا But طفلة؟ I'm not paranoid. I'm just cautious. Then go cautiously take your daughter to bed. I'll finish dinner. نامت خطية. It's okay, Rose. Your mother doesn't want to remember. اكو فد شيء نقدر نسويه، انه نمط التصوير نقدر نتلاعب بالكاميرا. شلون نريد الكاميرا مالتنا، زاوية الرؤية. هنا ما راح اقدر اغير لانه هنا هو مجرد فيديو استعراضي، بس باللعبة اقدر اغير، راح اشوفكم شلون. I can't blame her. Look. Did you say something? بدينا Nothing. طبعا، I'll بدينا. put her down. وين الغرفة مالتها؟ حلو التجسيم، حلو والله فظيع. ان شاء الله اذا اجيب capture card، بس اجيب card مال تسجيل، راح ابدي اسجل 4K وانزل لكم 4K لانه فظيع التجسيم، كلش حلو. زين، وين طبيت؟ طبيت المخزن. فحص طعام رز السادس من فبراير، حبوب الأرز وموز مهروس. حلو، هاي يمكن من أول اللعبات اللي ألعبها بيها ترجمة عربية، ففد شي حلو. يعني okay واحد يعرف إنجليزي، بس مو الكل يعرف إنجليزي، فيعني حلو إنه شركات كبيرة بالألعاب تخلي اعتبارات للعرب أو للمتحدثين باللغة العربية، which is good, very good. مثل ما قلنا ترسيم حلو لحد الآن، كل شيء تمام. أعتقد غرفتها فوق، خل أوديها بعدين أفتح هساني. خطية البنية نايمة. ها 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 روز، ها ها ها. There, there. It's like I said to your mom. That book's too scary for you. يقول لهم هذا، يقول لها انت وقت ايش تحكين هيك قصة لها؟ قصة مخيفة قاعد تحكيها بنتك البتنا. هذا الحمام. هنشوف اكو reflection اذا نباع على المراية؟ لا ماكو، ما بيها ray tracing، يعني المفروض ray tracing يصير بيها. غرفتها وين روز؟ منا؟ Almost there, honey. Almost there، يعني غرفتها هنا. اي والله هاي غرفتها حلوة، بس والله ترسيم حلو. يعني شوفوا تفاصيل الأرضية خرافية. حلو، خليه بالفراش وروح على كيفك على كيفك على كيفك على كيفك. غطيها غطيها غطيها. I'll be right downstairs. Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you. زين، شو مسويت لنا عشاء؟ Is she okay? Sleeping. والله جدرية. Well, like a baby. هاي بس انا ناكل هالقد. That smells good. What's that? Oh, hands off, mister. خرب يوم شويت. It's ciorbă de legume. It's a local recipe. Wow, you've gone full native, haven't you? Local wine too. But if you're طونا gonna wine keep ولا sulking رمضان all هو، بس يلا evening, طونا wine نشرب. maybe you shouldn't have any. You really have to stop worrying. It's just finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast. يعني كريس ريدفيلد هو اللي نقلهم هنا بعد ما حلت الأهوال والأحداث بال Resident Evil 8. Now وهسه كريس راح يجي، ما اريد اخرب عليكم، خليكم تشوفوا. Forget about what happened in Louisiana? It happened so long ago. I don't understand why you are so. والله. Mia, get down. ضربة طلقة. يا سرسري. صار صدق والله. طبعا يده ما احكي لكم، ريده رج مو طبيعي. كل طاقة تنضرب، كل ما يوقع في شيء ترتجي اليد. Oh God. هذا كريس، كلب كريس ليش هيجي؟ Chris? What the hell? Sorry, Ethan. لا. What? Why? ليش ولك؟ دول منظمة ال BSAA، BSAA. Biological something social. المهم هي منظمة على أساس تحارب الإرهاب البيولوجي. هم جابوهم هذا المكان وهسه هو قتل زوجته، ما أدري ليش. وراح ياخذ زوجته هسه. Take him away. I said get your hands off her. Ethan, no. ليش كريس؟ بس افتهم كريس شنو خلوه يصير شرير هنا؟ هذا الجزء ما تفتهم ليش؟ حرامات والله كريس. تخوش زلمه على اساس. حرامات والله. انا اقدر اتخطى بس ما اريد اتخطى، اريدكم تشوفون القصه كامله، اللي يريد يستمتع بال gameplay يشوف القصه كامله. شوفونا شوفونا ابهرونا. ايفون 7 هذا. Hey Doc. Hello, Mr. Winters. I've got your daughter's back, and I'd like you to come in to talk about them. How about next Thursday, 4 o'clock? No problem. هذا يتذكر بعده لو دا يحلم، دا يحلم. That was the doc. She'll see us next week. Hey now. Think positively, all right? We talked about this. I know. We hardly talk about anything else. على شنو دا يحجون كانوا؟ I keep telling you, it's not Rose that I'm worried about. Well, then what are you worried about? Look, she's gonna be fine. I just know it. What else matters? We matter, Ethan! اي، صوت عصبي عليه. You matter! You just Mia, what are you talking about? Is there something you're not telling me? شكو صاير؟ Talk to me. Damn it. I have to Work. take this. شغل دا يريدوه، ايش دا يصير ما دا نعرف. What's gonna happen, we don't know. والله لا، كان دا يحلم، ما ادري، دا يتذكر، دا يحلم اكيد، هو نايم كان او مغمى عليه. هاي وين ذابي؟ Jesus. هاي شنو هاي؟ What the hell is this؟ يشيل التليفون بعد، مو قلبنا شلع. About damn time. What's your status? Is the package safe? What are you talking about? Where's Chris Redfield? And Rose? Who is this? This is a secure channel. You are not authorized. اوه، بده يتصلون بهذا دازين عليه حتى يقتله يمكن. Secure the package or، بس الظاهر صارت حادث وكلهم وقعوا. What the hell happened here? فما قدروا يقتلون ايثن. حلوة، بداية حلوة. وين راح؟ باع ال shadows مال الشخصية، ال shadow مو طبيعي. طبعا ال HyperX طلع الصوت خرافي، صحيح هي مو surround sound، مسوي عليه review هم بالقناة اذا تريدون تشوفوها، بس صوت حلو صراحة. انا عادة العب بال Sennheiser مالتي على ال PC، بس من قمت العب على ال PlayStation هسه، PlayStation 5 من اشتريته، لانه wireless بستخدم هاي اكثر. لا يا الله، شنو هاي؟ اسمع صوته من اليمنى. Oh my God، والله هي ليل النوبة وكل شي ماكو. مو مال زومبي يطلع اياه. خرب انه طبعا من دم يصير دم يقومون يشتمون. افلت. خرب ابليسكم. وانا ابدا العب الفجر اني. وينه؟ Oh shit. I'm hearing something very very scary. افلت. What the hell is this? شباب شباب، ايش السالفة صارت صدق؟ شنو هاي؟ ذولا غربان؟ شانقين غربان؟ شنو هاي؟ خرب عرضكم ادري، خرب ابليسك خرب ابليسك. شب خرعتني. وجع وجع خربيك. لك اسكت، راح يجون علينا. Shit جوي والله. والله شنو؟ I'm seriously scared، يعني للأمانة صدق خايف. يعني هي لعبة أكيد، بس يعني واحد لازم شوية يخاف همين. أما يخليك بخوف ظلمة كل شي ما أشوف. ايش دا يصير؟ طلع لي سلاح يا معود، طلع لي سلاح. ولا قريت سلاح يا معود. هسه مال المي ايش اسوي يعني؟ ايش اسوي؟ هي قابة علي. سلاح سلاح يا ابن الاوادم. افلت. سلاح رحمة لكم. شنو القط؟ Holy shit. Shit. What's happening? طب للقبو وطب لفد مكان، بس الفلت من ذولا. ذولا ال Lycans، المخلوقات الجديدة بهذا الجزء خالينا، لا هم زومبي لا هم شنو هذا؟ صورة مال شنو هاي؟ مال قديسة. خرب ابليسكم، كل شغلة يسووها تخوف. من هنا؟ هاي الله. خرب ابليسكم، خرب ابليسكم. بالي زومبي خاتل هنا. والله اخترعت، فزيت من كل قلبي. خرب عشيرتكم، خرعوني والكعبة. ما اريد احلف على مود لعبة، بس صدق اخترعت. وين اروح هسه؟ شنو هاي الكان؟ شنو هذا الكان؟ زين. Come on guys. اطلع منها شو اسوي؟ ايش يصير؟ هذا شو وقع هنا؟ يا الله. شنو هالدم؟ لو قد تطلع دخلت لك فد سلاح فد طرقاعة. ايش صار هنا؟ من فعل هذا صدق؟ هسه جيت من هنا، ايش صار؟ اي معود يصير لنا نهار، خلينا نشوف الدنيا، نشوف العالم. تسلق. زين صار نهار. زين. اركض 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 بعد اخوك، اركض. Where the hell am I? ما يدري شنو، ما يدري اصلا شلون وصل لهذا المكان. الظاهر وصل للقرية، هي هاي اصلا ال village وهذا الجزء. جايبين هاي القرية. ما ادري نفتهم شنو القصة اللي حدثت، شنو الربط، شنو ايش قد شفت ال trailers عليها، وش قد شفت احداث عليها، ونزلت اصلا فيديو كامل عليها Resident Evil. كل اللي نفتهمه انه بنته باقوها، كريس باقها، جابها لهاي القرية، على اساس جابها هاي القرية. اكو هاي الشريرة مدام ديمتريسكو، خوش شريرة. هسه امين امين كان راح يزهلق يوقع. ترسيمه حلو، كلش حلو. اكيد لو PC معدل كان يطلع اضبط، اكيد يعني لو PC معدل. بس صراحة اضطريت اشتري PlayStation لانه ال PC اتحس عندي PC بس شوي اقدم، ف اريد استمتع باللعبة. ال PlayStation اكيد مو قاصر يعني، حصريات والعاب سيطلع لنا واحد يخوفنا من جديد، ترى ضوجتونا. Maybe they're out. وين اكو out؟ وين اكو out؟ هو اصلا اكو احد بقى شو اسمه يقول maybe they're out. يعني يقول احتمال هم برا. هو هذا مكان مبين عليه واحد عايش بيه. تفاصيل حلوة. وعلى الحائط شلون مسويه هنا، وعلى البيت، الأخشاب، البوتيتة، حتى البوتيتة طلع لها نابتة البوتيتة. اسمع اصوات هيك، اسمع اصوات غريبة، طق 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 طق، ما ادري شنو بالسماعة. ما ادري تسمعوها انتوا لا. What the hell، واحد انسحب، واحد انسحب منا. ما عندي سلاح. خرب انه شلون قرية هاي، مكان مشؤوم، كان يخوف. What happened؟ اي صدق what happened، شنو هذا المكان؟ What happened؟ Okay، عرض معلومات الخريطة، فتاحة الأقفال، فتاحة أقفال، هذا المكان قبل شوي كنت بيه، غرب البلدة القديمة. خلينا نطلع منها نكمل. قال لك pistol يا معود، قال لك مسدس. شنو هنا شكو؟ مسدود، مغلق بسبب فقدان صاحب المنزل. هذا مهدد، مهددين. خرب ابليسكم، حتى الدجاج يخوف هنا. شنو الموضوع؟ انه مغلق، يعني مبين قرية مهجورة عبالك اصلا. ما اقدر افلش هذا؟ يمكن كسره بقوة بسيطة. ادري شلون اكسره؟ ما عندي حتى سكينة، ما عندي. هلا هلا هسه بس جبنا طاريها. جتينا والله. تعال عمي تعال، اسعافات اولية تعالي. فتح المخزن، ها okay. اسعافات اولية اذا اريد نستخدمها، تحريك، تكسير، موافق، استعمال. ما احتاجها هسه اني. خليني اجرب السكينة. حلو. Did they just run out of the house? والله اخوي ما ادري، علمي علمك. يقول هسه did they just run out of the house؟ اطلع من هذا البيت ما بي شيء. Shit. شنو هاي؟ شو قفل علي الباب؟ لازم القى مكان ثاني. منا؟ مين؟ من أين نطلع؟ من أين نخرج؟ شنو الموضوع؟ ما يفتح هذا، ما يفتح. لو الموسيقى بعد أضرب الموسيقى. هسه فحصناه، هسه فحصناه. شنو هذا؟ ما يمال لحم هذا بايت. اعتقد هاي البردة. اي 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 اي. My God. Please. No, no. Friendly. خرب عشيرتك. Who are you? Who sent you? Nobody. There was an accident down on the road and... خرعتنا يا حجي. What's going on? الله ذول ال lycans ذول ايش راح، شلون راح الحجي كنا راح نعلس مبين من ال trailers. They're coming. Who is? What the hell was that? Do you have a gun? What? Please tell me you have a gun. ما عندي مسدس، وين ما عندي مسدس؟ No, why would I? يا الله. جيب جيب جيب. Take it. جيبه خرب. تاخذه. الله الله، من علاس الحجي. شنو هاي؟ صار؟ Shit، سحبوني جوا. Dead body? Wait, there's more. لك هاي سكان القرية كلهم هنا. لا يا الله، وش اسوي؟ ارفع راسي، شو اسوي؟ Oh my God. Jesus Christ. بعد تجسيم خرافي. بس لا يقوم منا واحد، ما بينا حيل تخرعونا، رحمة لوالديكم كلكم اموات، ما بينا حيل يطلع لنا واحد. هسه حكيت. واحد يتحرك. هذا اللي كان، هذا اللي كان. هرب انه، هرب انه. خرج. هذا يخوف. ايدي. لك ايده طارت، اصابعي طارت. دروح ابن التصويب صعب بيها، التصويب صعب. التصويب صعب، كلش صعب. لك تبخر كلب. لو بيتحرك بدي اروح ما اضربك براسك. لا اله الا الله. روح خرب بابليسك، روح خرب عنا. كم طلقه ضربته؟ What the hell? شنو هذا كان؟ هاي صعبة والله، صعبة. ال aim بالتك، ال aim كلش صعب بال joystick. و يتحرك منا ومنا، ومثل الزومبي يجي على كيف. سألت الكيمياء شو اسوي بيه هذا؟ سائل كيميائي، اخليه ويا العشبة يصير اسعافات اولية. لازم اسوي لكم، لازم القى عشبة. هسه حكينا بالعشبة. طب عيني طب. سويت وحدة. بالمربع يسعف نفسه، مو بالمربع؟ لا والله بهاي بال R 1. Okay. والله صعبة صراحة. وهذا الكلب صار له ساعة، كم طلقة ضربت عليه؟ ايش كم طلقة؟ الأكل طلعوا لنا بعد، ما بينا حيلكم. وين اولي هسه؟ شلون Resident Evil يابا؟ شفتوها شلونها؟ صورة عائلية شنو؟ لا يمكنك استخدام ذلك. بس لا ارجع من جديد من جوا. اي والله لقيت مقص. لقيت مقص حديد. افلت. افتح اخوي، افتح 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 وافلت. هسه درب الفلتة بعد. هذا ما ادري شو راح يلقى بنته هنا ايثن. الله يساعدنا احنا وياه. وين صرت ثاني؟ شرق البلدة القديمة. مفتاح الشارة الحديدية، قفل. اروح على هذا القفل افتحه. اي من هنا اطلع. نطلع من هنا ونشوف. لا يا الله، هم طلعوني ذول، هم راح يطلعونا. يعني المشكلة لازم افوت بالبيوت حتى ا loot. مشكلة ما عندي غير حل، لازم افوت بالبيوت حتى ا loot، حتى القى يعني ال items. لا شيء. خرب انه هذا فوق بالطابق الثاني. افلت. سد عمي، سده سده سده. Holy moly. يا الله، لك لك والله كل حركة بيها خرعه، بيها فزه. كلب خرعني والله، خرعني، فززني. شو اسوي؟ سمعنا نطلع، وين نروح؟ Where should I go now? خرب انه اذا تجيني اصوات غريبة منا منا. شو اسوي هسه؟ ما بيها dash؟ تموت؟ لا. افلت. شو اسوي يا ربي؟ حلوة حلوة، كلش حلوة، بس بيها صعوبة صراحة دا اشوف. Over? والله ما اعتقد it's over. ايثن، شو اسمه؟ ايثن مو؟ اي اسمه ايثن. If there are any I am اني survivor، اني ناجي، اني ناجي، اني ناجي. Survivors? لويزا تقول تعالوا، وحده اسمها منزل مال لويزا، تقول اذا اكو اي ناجي تعالوا المنزل لويزا. افتح والله كريم علي وعلى اعدائي. وعيد شلون طارت خطيه. شوفوا ايده بعيدة بعيده، خل اشوفكم اياها زين. الله. انه باصواتهم بكل مكان. منزل لويزا، وين منزل لويزا؟ فاتحة اقفال. اعتقد منزل لويزا منا هذا. عرب يومكم. دقيقة دقيقة دقيقة، اصبروا علي اصبروا علي، خلينا نسوي اسعافات اولية. ما عندي، قبل شوي مو اخذت سائل كيميائي. عندي عيني عندي. لعبة حلوة صراحة، ذكرني ب Resident Evil 4. وهذا لا يا الله، شنو هذا اللي شايل طبر هذا؟ يا الله افلت. هو قال لي اركض بعد، ذولا ما لازم افلت من عندهم. وين اولي؟ Oh my God. تعالوا هنا تعالوا هنا تعالوا هنا تعالوا هنا، خلي افجركم. تعال اقترب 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 اقترب. خرب منه، خلص سلاحي، افلت. Oh my God، oh my God، اركض اركض. وين جيت تاني؟ وين جيت؟ There's no end to them. لا لا، راح اموت راح اموت راح اموت. لا، هرب لنا، شو اسوي؟ Oh my God. ايش يصير؟ ايش يصير؟ Oh my God. صدق خايف. لك اصعد اصعد، شو تسوي؟ سوي افلت فد مكان، اصعد سوي فد شيء. ها شنو ها؟ شو اسوي هسه اني؟ من يضرب بالنار؟ من يضرب نار اليوم؟ يا الله. لا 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 لا، متت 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 متت. لا متت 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 متت. بس فهموني وين اروح؟ وين اروح؟ وين اروح؟ والله هاي اول مرحلة هيجي. راح انهيها لان انا بعد ما اقدر. ما اقدر بعد. Oh my God، فوت لك فوت فد مكان. You're kidding me. دفوت. لا لا. لا، I am dead. ماكو غير طلعة. اعتقد ماكو غير مكان. اي ماكو غير مكان. الا هذا المكان طلعوا لي بيه. امر الى الله الواحد القهار. Okay، عندي اسعافات اولية. منا شكو. لكم منتظريني. هذا منا منتظرني، هلو. هذا منا منتظرني، ذاك مناك منتظرني، وهذا منا منتظرني. شو اسوي هسه؟ اركض والله كريم. طيب شنو ذولا؟ تعالوا تعالوا تعالوا، اقتربوا. دقيقة دقيقة دقيقة، لازم أشوف زين، لازم أشوف زين، لازم أخطط زين الذولة. ماكو طلع من هنا. تعال انت الثاني، يعني تعال اقترب يمه. خرب يومكم، جالي بس واحد. افلت. Oh my God. Damn it. انجي من الهجوم، انجي من الهجوم هسه. لا انجي من الهجوم اخوي، افلت. لا خرب لنا. لا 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 لا، please please. There's no end to them. شو اسوي هسه؟ شو اسوي؟ سده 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 سده. والله صدق مرعبة. والله shotgun. واحد طب لي. شو اسوي هسه؟ وين اروح؟ سد هذا الباب. واحد هنا. انا بس اسمع. يطلع من فد مكان. لا اله الا الله، شلون راح اطلع من ذولا؟ ما دا افتهم. استغفر الله العظيم. شو دا اروح منا واجي منا ماكو. هاي شنو النوبه؟ شو جاني؟ يا الله. Oh my God. افلت افلت. شنو هذا الطار علينا؟ لك افلت افلت، خرب لنا. Oh come on. الله حمست. لا لا لا، please please please. لا مرد هنا مرد هنا مرد هنا. مرعبة هاللعبة، مرعبة كلش مرعبة. وين نروح؟ شلون انجي من الهجوم؟ شلون؟ شلون بس فهموني. لا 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 لا، عوفني كلب. نصعد بهذا المكان، هذا المكان احسن مكان. خرب ان انا حصرت نفسي بيه. شلون افلت من ذولا؟ بس اريد شلون؟ شلون افلت من ذولا؟ يا والله ايش صار؟ ايه بلكي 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 خرب انه. هيبقيني عايش؟ يا قرودة. بقوني عايش والكعبة. بس طبعا شقوا حلقي. لا وعيدة. Oh my God. بعيدة ما باقي بيها شيء، طاير اصبعين و my God. لعبة ليست لأصحاب القلوب الضعيفة. اصبعين طايرة. هاي منو هاي العجيز؟ تعاي انتي خرب مذهبكم مذهب هاي القرية. تعاي. ما ادري شلون خلصت من عندهم. In life and in death, we give glory. Hello? You shouldn't be out here. It's not safe. Yeah, not safe. اي هاي ام المصايب تلقاها. Hey, can you hear me? It's you, the child's father. والله تعرف هاي. Hey, wait. Do you mean Rose? Is she here? Rose! Rose, yes. She is in great danger. لا بشرفك. Since Mother Miranda طبعا. Brought her to the village, we have fallen into darkness. What are you talking about? The monsters? The castle bell heralds danger. They're coming! No. Wait. Where's Rose? Who's Mother Miranda? The bell tolls for us all. They're coming again! خبلة هاي عاقلة. ان شاء الله استمتعتوا شباب. نشوفكم بالمقطع الجاي باذن الله. Like, share, subscribe اذا عجبكم المقطع واذا عجبكم المحتوى بصورة عامة بالقناة. تحياتي لكم، مع السلامة.